السلام عليكم ورحمة الله، أهلا وسهلا فيكم على قناة وي سمارت. مكملين معكم في سلسلة تحويل شقة من الصفر إلى سمارت، واليوم راح نحول أول أباجور في الشقة إلى سمارت ونركب عليه شيلي 2.5. خلينا نبدأ مباشرة في التركيب. راح نبدأ في فك الكبسة عن الحائط، وهي أول مرة بفك فيها هاي الكبسة وما بعرف شو في خلفها. لاحظوا معي في كتير من بقايا الإسمنت والأتربة داخل هاي العلبة، من الضروري إزالتها عشان ما تدخل داخل خط الكهرباء وتسكر هذا الخط عند تركيب أو تحريك الأسلاك. راح أستخدم مكنسة كهربائية للتنظيف. وايضا راح نزيل بقايا الاسمنت البارزة لانها ممكن تزعجنا اثناء التركيب. من الامور الواجب التاكد منها قبل التركيب هي قوة الارسال ووصول الارسال الى مكان التركيب، خصوصا اذا كان الارسال ضعيف في الغرفة اللي احنا ناويين نركب فيها. وافضل طريقة للتاكد من قوة الارسال ووصول الاشارة لمكان التركيب عن طريق الهاتف. بنقرب الهاتف من مكان التركيب نتأكد من الإشارة. بالوضع الطبيعي راح نزيل شحطة من الشحطات الظاهرة ونفترض إنه هذا هو الإرسال اللي راح يوصل شيلي. طبعا الإرسال الضعيف بيختلف من نقطة إلى نقطة حتى لو كانت المسافة قريبة. الآن الأسلاك من ألوانها واضح شو هي. طبعا السلك الأحمر هو الحامي، والسلكين الزرق واحد منهم لرفع الأباجور وواحد لخفض الأباجور، والسلك الأسود في الداخل هو السلك البارد. وإذا ملاحظين في خطين أسود بالداخل رح نعرف السبب بعد قليل، شو سبب وجود خطين. خلينا نفترض انه الالوان مش واضحة وانه مش واضح شو هاي الاسلاك، كلها نفس اللون، وبدي اتاكد من هاي الاسلاك. شو الطريقة الانسب؟ اول خطوة بنخلي كبسة الاباجور في الوسط في وضع ستوب او البوز. بعدها بنتاكد عن طريق التستر مين هو الخط الحامي على الكبسة. كما هو ظاهر امامنا الخط الاحمر هو الخط الوحيد اللي فيه اللي ضوى التستر وهو الخط الحامي. الآن بضغط على كبسة الأباجور للأعلى وبفحص بالتستر. الخط اللي بضوي معي هو الخط اللي برفع الأباجور إلى الأعلى من الخطين الزرق، يعني واحد من الخطين الزرق راح يضوي معي. بعرف مين هو الخط اللي بيرفع الأباجور للأعلى، وبكرر نفس العملية وبضغط على الكبسة للأسفل مباشرة. هيك بضوي معي الخط الثاني، وهيك أنا حددت خطوط اللي بترفع وبتنزل الأباجور. الآن يجي للخطين السود الموجودين في الداخل واللي هم أصلا الخط البارد. هلا الخط البارد في بعض الأحيان بيكون عامل مرور خط واحد فقط، وبعض الأحيان بيكون ظاهر كأنه خطين كما هو ظاهر أمامنا الآن اللي هو الحالة الموجودة عندي. بعض الكهربائيين بقطعوا هذا الخط البارد وبتركوه عامل فرع داخل العلبة للاستفادة منه إذا إحنا بدنا نضيف إبريز أو فيش بهاي العلبة. فبروحوا بقطعوه وبلفوا عليه تيب وبرجعوا بخبوه داخل البربيج عشان ما ياخذ مساحة داخل العلبة. وهاي هي الحالة الموجودة عندي الآن. رح نسحبه من الداخل وراح يظهر معنا كأنه خط كان مقطوع عليه تيب، وزي ما احنا شايفين هذا هو الخط. خلينا نفترض انه احنا مش عارفين انه هذا هو الخط البارد، وعندنا عدد من الأسلاك، عدد كبير من الأسلاك داخل العلبة وكلها نفس اللون. كيف بدنا نتأكد انه هذا هو الخط البارد من ضمن هاي الأسلاك؟ راح أورجيكم 3 طرق بتأدي لنفس النتيجة، واختاروا الطريقة المناسبة لإلكم. خلينا مبدئيا نشيل التيب ونلغيه ونركب بدله كليمن أو واجو. راح أعتمد الواجو في كل المنزل ومش راح أستعمل التيب أبدا داخل العلب. الطريقة الأولى لاختبار الخط البارد عن طريق تستر مخصص لهذا الموضوع. طرف منه على الخط البارد والطرف الثاني على الخط الحامي بضوي لمبة الموجودة عليه. نتأكد انه في 230 فولت على هدول الخطين، بمعنى اخر يعني هدول الخطين حامي وبارد. كما ظاهر امامنا التستر ضوى واكد لنا انه هذا هو الخط البارد، لانه احنا حددنا الخط الحامي واللي هو اللون الاحمر، فاذا الخط الثاني هو البارد. الطريقة الثانية هي لمبة مع سلكين، نفس مبدأ التستر ولكن احنا عملناها بطريقة يدوية. مجرد وضع سلك على الخط البارد وسلك على الخط الحامي، اذا ضوت هاي اللمبة راح نعرف انه هذا هو الخط او السلك البارد، لأنه إحنا حددنا السلك الحامي مسبقا. الطريقة الأخيرة واللي هي عن طريق الملتيميتر. إذا قرأ عندي من 220 إلى 240 فولت معناها إنه هذا هو الخط البارد.
زي ما بقى ظاهر أمامنا قرأ 230 229، إذا أكد لنا أنه هو الخط البارد. هدول هم الطرق الثلاثة العمليات لتحديد الخط البارد. خلينا نباشر بالتركيب ونتأكد من قطع الكهرباء قبل ما نباشر. الآن راح أفصل جميع الأسلاك عن الكبسة، بهمني فقط إني أكون عارف مين فيهم الخط الحامي، واللي هو الأحمر عنا في حالتنا، والخطين الزرق لو انعكسوا مش مهم، ممكن تعديلهم داخل تطبيق شيلي. الآن راح نظبط أطراف النحاس بحيث يكون طولها مناسب مع شيلي، حتى لا يكون أطراف بارزة من داخل شيلي. راح نبدأ في تركيب الخطين باللون الأزرق على اللي هو على المداخل 01 و 02 على شيلي. مش مهم الترتيب هون لأنه ممكن تعديلهم من داخل التطبيق. الآن راح نركب الخط البارد على الكليمن ونوصل الطرف الثاني على شيلي. الآن راح ناخذ الخط الحامي، راح نظبط أطراف النحاس وراح نركبه على على شيلي. الآن راح نرتب الأسلاك داخل العلبة بالشكل المناسب، نتأكد من المقاس. وطبعا عند ترتيب الأسلاك بتم الضغط على الأسلاك نفسها مش على شيلي، عشان ما تفصل نقاط الحام من داخل شيلي كما هو ظاهر بالصورة أمامنا. هاي صورة توضيحية لنقاط الحام وكيف ممكن إنه الضغط يخليها تفصل من أماكنها. الآن خلينا نجرب الغطاء والكبسة إنهم بدخلوا بالمكان المخصص لإلهم بدون أي عوائق وبدون أي ضغط. زي ما احنا شايفين الأمور ممتازة جدا. الآن راح نضيف آخر 3 أسلاك، راح ناخذ طول واحد لهم الثلاث، وراح نعريهم من الطرفين ونركبهم على الكبسة. واحد على الكم، وواحد على ال1، وواحد على ال2، وهذا هو شكلهم بعد التركيب. راح نركب الطرف الأول واللي هو السلك اللي راكب على الكم، وراح نوديه على ال على شيلي. طبعا شيلي عليها فتحتين ال، والفتحتين متصلين من الداخل مع بعض، يعني ما بتفرق على أي ال فيهم ركبنا. الآن راح ناخذ أحد الأطراف الموجودة على L1 و L2 ونحطه على SW1 والطرف الثاني على SW2. ومش مهم الترتيب هون لأنهم هدول اللي بتحكموا في الكبسة وبإمكاننا نعكسهم من داخل التطبيق. هيك انتهت عملية التركيب. راح نرجع الكبسة مكانها. لاحظوا معي إنه الأسلاك دخلت في العلبة بسهولة وبدون ضغط. الآن إضافة شيلي على التطبيق. أول خطوة بعد تشغيل الجهاز نتأكد إنه شيلي بثت الواي فاي الخاص فيها وظهر معنا كشبكة واي فاي موجودة عندنا بالمنزل. بعدها مباشرة بندخل على التطبيق، راح نضغط على اد ديفايس، وبعدها بنختار الواي فاي. المهم الشبكة على 2.4 مش على 5 جيجا هرتز. وبعدها مجرد ما تظهر عندنا رسالة إنه تم إضافة الجهاز ننتظر للحظات. إذا الجهاز ما ظهر عندنا بشكل مباشر نغلق التطبيق بشكل كامل، نرجع نعيد فتح التطبيق. بعدها بيظهر عندنا الجهاز. هاي الحالة اللي ممكن تواجهوا فيها مشكلة. الآن الجهاز طلب أبديت، راح أعمل الأبديت وأرجع أدخل مرة تانية على التطبيق. هيك الجهاز ظهر مرة تانية بعد الأبديت. ما علينا إلا نضيفه ونعطيه اسم ونختار الغرفة. من الضروري دائما أن التطبيق باللغة الإنجليزية عند إضافة الأجهزة الجديدة، لأن اللغة العربية بتسبب مشاكل في الإضافة. هذا الموضوع فقط عند الإضافة. بعدين بعد الإضافة بإمكاننا نرجع نحول التطبيق للعربي للي بيستخدموا التطبيق بالعربي. الجهاز جاهز الآن. قبل ما نضغط على أي زر على الجهاز المفروض ندخل على السيتنج ونغير المود الخاص بالجهاز من ريلي إلى شتر.
بعد تغيير المود بإمكاننا نجرب الجهاز مباشرة. الجهاز جاهز الآن، خلينا نجربه مباشرة. راح نضغط على Open في حال فتح الأباجور، هيك أمورنا بتكون تمام. الآن راح نضغط على Stop أو Pause، بعدها راح نضغط على Close. الجهاز شغال بشكل سلس ولا يحتاج أي تعديلات بخصوص الاتجاهات من داخل التطبيق. في حال كان في أي خطأ في الاتجاهات يمكن التعديل من داخل التطبيق. الآن خلينا نجرب الكبسة إذا كانت تعمل بشكل صحيح. راح نضغط على زر الفتح، شغال بشكل صحيح. الآن على الزر اللي في الوسط واللي هو البوز، ما توقف الأباجور. راح نجرب الزر للأسفل، شغال بشكل صحيح. حل مشكلة عدم توقف الأباجور في الوسط من خلال التطبيق يتم تغيير البتن تايب من تقل إلى مومنتري. خلينا الآن نجرب بعد التعديل. الفتح شغال تمام، الستوب شغال تمام، والغلق شغال تمام. هيك بنكون انهينا تركيب شيلي 2.5 على الاباجور، وانا راح اعتمدها على كل الاباجورات في كامل المنزل. هذا الفيديو ركزنا فيه على تركيب شيلي فقط من ناحية الاوتوميشن والامور الاخرى واضافتها على المساعد الشخصي. ان شاء الله بس يوصل النت عندي على الشقة، لانه لغاية الان ما وصل الانترنت للشقة. بس يوصل الانترنت راح نتابع وراح نعمل اوتوميشن، راح ندخلها مع انظمة مختلفة مثل هوبيتات وسمارت ثينجز. فتابعونا، ما تنسونا من اللايك والسبسكرايب. السلام عليكم.